Assalamu alaikum. C'est une بعد alors TD1 part 1 sécurité تديني هاد فكان فوالا هذا كنا نحسن ندير بون بارابور كيفاش كان مون بارابور زعما سكن شياع نو شياع التديني مي جو بونس كاع على حساب شي فاهمان كي كوني كي سميس إلى نونسين سن كي مزوار بلي تدير ماشي بجات شياط هكا ماشي بجات شياط اللي كان بغينا نتشعثن كان بريسيزنت يعني ميو كو سا حاجة سميت لي بروف واحد صغار ديني زعما كان شتيني كان ودين زعما تيدي فوت شعث خاطني سيري تيدي فات يجيني با دو كاستيون زعما نكيا قلي على لا سيري تيدي هكا على لا سيري تيدي فوكاس كومبليس على الكاستيون داي كان شغل باش نعملوني يفليك التيدي ان يتواخذ بون غاس الشعر ما بقيت تاع عازمة تخدم على كي مي تاس جي با دو كاستيون ماني تاس كان كنشتيني الشيخ نتقاسل معنا يا حبيبي تقعد تاس كان فاهمه على اللغز و ساعة الكاستيون تساديني فوق أوس نسي فوق التي دي ان هكا هكا سيك ما شوف لي جي غاس كم تنشيع يعني يسعى يسعى للصوص الشيعة خاطر امشي بيبرتورا بيبي اديني بيبرتورا مسيو بوش لامين حسا بك هذا يزر او كي كلاسين هذا يزر هذا يزر لي ريبونس سن اثن ديني بك ثاني يزر لي ريبونس يوم بعد شذي أتين زعما لا نوت بتدينا حاجات ما فيهاش كاع خاطر تعمل ببريك الزمان الشي خايني بون سبع مرة خاطر شي على كوبيلاسيون حاجة فريمون يعني تعدى لي ليميت معليش يبديك يخدم لانتيرو سيرفا فوالا يخدم لانتيرو سيرفا سيكين كي تا شاغ عزنا الشاعر ناخد ما كاين سي با لوجيكو كيف كي الوغ جو بونس بي كان ديني زعما على تيدي جي با دو كاستيون فرا فوق سي سامبل ميساج الحاجة اصلا فوالا اصلا كتبغى زعما شي على تدينا حاجه اللي كنعلم نجلي سباس نجلي سباس ايلرنينغ قد علن عندنا شي اعتداء كيني تاع انفوغرافي كاين على يا هشام ويدقى زعما عن كان دايرين بليك الايميل سي كيفاش شي عاد كيليميل فاتشات كيليميل تي خصها زيك جو بونسي بليك يبدي كان الفرازي سيرتي دي فات يجيني با دو كاستيون سيتو ما شوف جات شيعات لا ريبونس باش نطول على بزاف مثلا جالسو خصنا دقايق نروح نعدي في انا كيس مزيكية انا نبدا على بروميير بارتي سي كان على 3 بارتي 5 كاستيون سي 15 كاستيون كي على دير بروميير بارتي نصاو 5 كاستيون سي نقصر فلاس انا نهضر كي شويه فلاس بون نيا ديني تي 01 la question numéro 1 quelle est la différence entre une attaque et une menace bon je sais pas qu'il y a une menace et une violation de sécurité possible qui pourrait exploiter la vulnérabilité d'un système voilà attaque est une action délibérée non autorisée sur un système l'attaque c'est attaque active c'est attaque passive voilà الناس كي شغل مناصير تعرف على التهديد فوالا اتاك هجومات فوالا يبليك المناصيين تستغل نقاط الضعف الموجودة في النظام تستغل نقاط الضعف الموجودة في النظام من تخدم المناصير خدمت برامج خدمت دي بروغرام كي سوا دي فيروس نا وورم نا لكن الى نديني فوالا وريزومنا كي نتعلم فليك فوالا تعمل ناس على فيروس فار ادوار رانسوموير روبوت روتكيج شوفوا دو تروا يعني مهم شغل ما كاين سي دي بروغرام نحط ليه سي دي بروغرام هكا تستغل نقاط الضعف النظام هكا اتاك خاطئ اتاك خدمت لي هاكر مستخدمين اخرين كونتر النظام هكا ويني شغل ما كاين اجراء متعمد ما كاين نكيو السيرات باش كنا ندير ترويغ ترويغ سيستميني فوالا
تي شو الفرق بين مناس وحقائق، لكن مناس شغل ما هي برامج تستغل نقاط ضعف النظام النية. أتاك هو إجراء متعمد يسبب ضرر للنظام من قبل مستخدمين آخرين، هكا فوالا. سي كثير على أن تبرو تجد واحد الفروقات كراسي الناس مناس وحق أتاك les nas peut être merveilleux ou non malveillant pour vous causer des dommages. L'objectif est de causer des dommages. Bon les menaces أكيد زعما تزيد تضرر، زعما يحدث كيشغل ما كاين يبقى عطب في الجهاز هكا يمكن إزمار هكا نتا باغ اكزومبل يدينا أدوار سي دي بوبليسيتي كان ندوز على سيستم فيروس يخدم بزاف في بوبليسيتي كون كيسميس على بالك على بيسينيك الزاي مي اسكو يحدث ضرر بالنظام خاطئ حتى كاين بوبليسيتي تخدم هذا ندوز على يتقال الزاي مي ماشي ضرر وين اون كو اتاك خاطئ اتاك يفيليك مالان اون اتاك كونتر ان سيستم نيتوني سيكل بوينو بليك بعد على ضرر نكون كيسمس كيك سوا باع سوبريمي على حاجه نا موديفي على حاجه نا الشيفري على حاجه الحوايج هاي هكا ناكم تي بو سي بو اون بو ماشي ولاش اون بو وي مي سي سور بيك بعد على العطب الجهاز فوالا سيك لا اون اكسبريس لي زانفورماسيون بوفو non être modifiés ou endommagés. Les chances de modification des formations endommagées sont très élevées. فوالا تنسال على واحد الحاجه يزكلي يبليك يجري مناس يبليك زمالو يبليك ما يكشم ان مناس دخل ولا كيسمي زعما حاجه موديفيها الحوايج حتى كان بيسينيك الزاي تاع بيبليسيتي تاع لي بيبليسيتي كندير يزكلي كم تزوج بيتا شو تروي نظام نايكد ستام بروجرام اللي كيخدم على سوف ما يعرف سوف ما اكزيكوتيف لوتيليزاتور سيك حاجه ما اكزيكوتيف لوتيليزاتور سي كذا قيم يخدم ماشي راه حاجه ما يتكافل الناس ناتشيليزيت لوتيليزاتور كنظن لي بوكس ماشي يعني لا تلحق ضرر بالنظام هكا لي بوكس كنبقى نحسب لك حاجه غلطه الكود ولا حاجه كاينه خدميت ان بوك زيس كيكتبوا ان كود ان لونغاج دو بروغراماسيون فوالا سي كوينين اوتون كتو لي زاتاك خاطي لي زاتاك خدم دي بيرسون باش يمكن موديفين الحاله نا سوبريمين الحاله نا شيفرين الحاله الى الحوايج يعني فوالا menace ne peut être bloquée ou contrôlée par le contrôle des vulnérabilités. Bon, D ne peut pas être bloqué ou contrôlé simplement. Voilà. C'est que les menaces, يقولك شعماكن إذا ما بلع الثغرات نسيسيدوسا ما بلع الثغرات نسيسيدوسا لمناسين نا لمناسين ما لا يلحقون ضرر بنظام معين هكا يقولك كي ما فيكسي نظامين ما قاعدو فيكسي فوالا يقولك مناصيص قال ما كاين ولا شيء قال ما كاين لا تؤثر فوالا لا تؤثر اوتون اتاك ماشي كان زعما انا كيسمي اسمها غلقت الفجوات النية ثغرات النية يبليك لينا غير حوايج خاطر وين سيت اون بيرسون ما يكش مغورر ما يقش مع داخل السيستم يعني كي غاسك كنت تسيت تقاد الحاله انت ديالي عالم بيك يقدر تسيت تقاد الحاله لو انت دي سيات كثر باش كنا ندير قيم ديال النظام مني هكا المناس خاطي المناس ثاني شغل باكم ضحكوا حاجه كاينه في لاسيونس لا سيونس حاجه قرامت جو بونس هذيك نبقى سيونتيفيك الناس محمطي لا ما قام منعنا خاطي هناك فقدان من المكتسبه الايدز نعلم بليك اسمي ديك شمل الفيروس ينس داخل الجسم داخل جهاز النوم فوالا بيك يفليك تصحى التيكات هو شو خاطر لا توافقيه اونتر بنيات الفيروسين واحد الموقع الفاعل لنا كنسقر من التيكات فوالا ومع هذيك الشيء ديال هذيك الشيء خاطر توافقني وهذيك الشيء داخل واش شغل يفتح واحد الكادنا
تيك هذيك الشم ما كاين لا توافق جالس نديني بلاصي الفيروس يعني يفرز محتواه الفيروسي وحل بلا بروبلا يعني داخل التيكات مما التيكات ثانية تتضرر. فوالا لو كان ترى التيكات ثانية تسونجي الموقع الفعال تسونجي عندي لا التوافق هنا اسكو الفيروس يعني اسكو الفيروس هذا يقولون باع مؤثر بيان سور تقال على مؤثر خاطر ومع اتلال التوافق جالسا سيكيسمي على هذيك شمس داخل التيكات باش نفرزو محتوى الفيروسي سينا مش صدع عندي باش بعد الدنيا بلي كيما نكونترولي من بدل كان ثغراتني نقدر نكونترولي بلي كتنبلع من بدل كان شكلينس ام كي ثموك من بدليت كان كاين تيلا خاطر الفيروس الناس ما ديك الشم ريزا الحاله كاينه ما الحاله اكن دوسان انت ديع الضرر ما صونجي الحاله شويه كان الفيروس هذا ما كان ولا شيء ما كان ولا شيء يخدم على ضرر جهازني ناقص سيستم مني فوالا لكن انت كم تكني لاسيونس خاطر مع لاسيونس باش كنكمل دوشي من الناس ديال لي الفيروس النظامي فو يبدل شكل ينس باش ندير متوافق الموقع الفاعل الجديد من التيكات هكا فوالا شو بقى كنكم دينا يعني بيك الفيروس يبليك على حساب كان سيستم نمشيمو كنت بدل كنت تبلع ثغرتني تبدل كان موديفي شكل نسنامي الفيروس اللي يقل يخدم معاه ميطونك الهجومات خاطئه لي زاتاك خاطئ وشو خاطر لي زاتاك ناكم ديلا هو مستخدم ماشي برنامج زعما هذا حفظ مستخدم زعما هذا حفظ تعطيك اللي على حاجه كونترير الحاجه اللي كني تعرض فوالا دان تنجا شو سنين ناس كومبيراتيفمون ديفيسيل ا ديتيكتي مي ناس دي فاسيل ا ديتيكتي فوالا فوالا انا دي فاسيل ا ديتيكتي واحد دي ديفيسيل واش ديفيسيل دايني بون ناس دي ديفيسيل ديفيسيل واش خاطر البرنامج يعني تسينينت هيكم لو كان ترى انك ممكن طعم تاسيسي دوسان هكا طعم تاسيسي دوسان طعم تانك دو خدم طعم تاع ندلع اتعلم تشي يخدم من البروغرام اكزاكت تندلع داخل سيستم وزما تاع تندلع وعارف باش نتعلم تندلع اكزاكت البروغرام يعني هكا مي وين فاصل ديك كتير زون تاع تندلع خاطر فيك يخدم اون موديفيكاسيون لا سوبريسيون الحوايجني ما كتوش تفت اسكش مت داخل سيستم كي تفت فيك كاليفي شي تو سوبريمي اتعمل ديريكت بليك الا حد كيبيراتين ونيكي سميسي وياك لي فيشيين هكا زي موتون كونيكسيون في بيبليستي دي تتعدى بيبليستي دي كلونتيناتور يعني اش تعرف فيك الحاجه ما اسكو تعلم تندس الحاجه ني تكوزين بيبليسيتي يعني وعارف حال باش نتفتسي فوالا شو تقصد هذا ديفيسيل واحد فاصل bon tes première question on a deuxième question quelle est la différence entre une attaque passive et une attaque active bon tes attaque passive n'a obtenu des données uniquement sans causer des modifications ou de dommages endommager modification le message ou le système فوالا ناس باسيف كان باسيف اللي كيقيم شعما يخدم التنصت مع التجسس تي تاود كان المعلومات تاود كان يسال كان يخدم معنا سوبريسيون او موديفيكاسيون يسال كان يبيك تعدل المعلومه تيسير ديال على تجوز اكتيف خاطي اكتيف هذا هو الميساج في سوبريمي في موديفي فوالا نا السيستم تاعنا اللي سوبريمي هذه موديفيه كاين الحوايج داخل تاي زعما لا ديفينيسيون جالسين وحل لا ديفرونس جالسين دان لا ديفرونس دان داينين كم تايني ناس ديفيسيل ديكتي بوسيبل دو ديتيكتي فوالا ناس داينين زعما تنتع زعما ترى دي ديفيسيل وزعما ترى هو شو خاطر كي مثلا كي دينا بك كشمع فيسبوك هكا كشمع فيسبوك يقلي قرا كان لي ميساج اسكو تعلم تيفيلي كي لا حد يطنين يكشف على فيسبوك زعما تعرف اوكي على ما بيقلي ما يديني بلي الى حد
سل ديفايس تاني فيك الشمع كيقلو خاطر انسو ثاني غادي نفيك ولا شتين لي مي هكا فيك يقلك مع فيسبوك يقرا اسكوز نتا تعلم طارا مي لو كان دورا مثلا بيبي ادريبوندي على لي ميساج ادريبوندي ناد على دي في نا جو سي با المهم هذا على حاجه سي ادكوسي على حاجه هكا غير تعلم خاطر شاف كسمات كشمات سي عاشي على الميساجيني سي كيما سي سور بلي كي لا حد يكشم غوري كتب ميساجيني سميتو نعطيه تنيس هكا فوالا ماشي نقصد انا كي داير باسيف اسمها تعاطو في حالة القراءة فقط زعما تعلم باسكو الا الطرف الثالث متجسس لا خاطي مي اكتيف اسمها دي موديفيي دي سوبريمي لازم تعلم فوالا c'est que troisième question. Mais qu'est-ce que c'est un hacker universitaire? Bon, théoriquement, les codes, ce sont des hackers libres qui ont associé au mouvement open source de logiciels libres. Leur base est que toute nouvelle connaissance veut être partagée avec tout le monde. Voilà, les hackers universitaires, c'est que زعما كاين لي هاكر اللي تاوين المعلومات سبارتاجي باريكس وش اسمه اصلا جماعي هاكر يونيفرسيتير هاكر جامعي يونيفرسيتير غونسون تلك المعلومة مجانية ومتوفرة للجميع معلومة مجانية متوفرة للجميع دوش راني نخدم من لي هاكرين اسما داون انفورماسيون لا انفورماسيون وينتين غتبارطاجينوك العباد غتسننوك العباد بشكل مجاني تماما فوالا اصلا ندي عن هاكر يونيفرسيتير ولكن ندي على الجنو جنو كاين لي جي ان يو ان راكين ديال الكود تعمل بليك جي ان يو تستخدم زي لينكس تعمل سي اوبن سورس نابورت كي زعما دي موديفي زعما دي على لينكس دا كلاس واحد الحوايج هي كومبلي زعما دي على ماشي لانك سيستم زعما هذه على الحوايج نسيبها سيستم ما سيستم كنت كاين يبغى انت زعما دي على كنشتني انكلي وديك رانا ممكن يبان لك نيمبورط كال انفورماسيون لا تكزيستي اسي ناس داوين وسفكين العباد وتبارطاجينيك العباد واش تلقى ناس هاكر يونيفرسيتير نيد quatrième question citer les objectifs de sécurité et comment on peut être atteindre ces objectifs كيف زعما سؤال ايش زعما كاين زوبجيكتيف نعرف كي كاين مي اتنغ زعما كيف يمكن تحقيقه كيف زعما كيف يمكن تحقيقه بون اوبجيكتيف سا authentification authentification bon زعما التحقيق يسمى على لوغين بعدين يصير زعما لي مود باس نا باغ اكزومبل لا ريبوندر ا اون كيسيون بيرسونال سي باغ اكزومبل كشمو تاع سيستم كشمو سيستم تبدا تعلق اونتيفيكاسيون زيس زي كنا تعطي ان لوغين زعما لومجيليزاتور واحد المود باس نا تعلق ريبوندر ا اون كيسيون بيرسونال زعما تعطي اون كيسيون ريبونديت فلاس كيسيون لي بيرسونال اي شي كاين تيسن انا confidentialité فوالا ويقعنا زعما لا سيكوريتي زعما الخصوصيه فوالا شي لازيز انكي زعما على بالك على ميساجينوس على بالك سيري سيري بك حد يعلم شو زعما الميساجيني زعما على الشيفرمو زعما الشيفر على الميساجيني حد يعلم زيز غاس كانت هذيك الشيء ما هذه زر حوايج غير مفهومه انكريبتي غير مهم غير مفهومه أنا على السيت لا فريتي وارن المهم المهم معناه زعما اخفاء الرساله بليك تعطي رساله مخفيه تزاري مع حد الناس دي زالغوريثم سبيسيالي ويني مي باغ اكزومبل بيبريكس داخل سيستم ينيش تروح بيبري تروح لي فيشي تعرض بيكون مزال زعما اتكيت في اون كوش بليك الفيشي في غادي يقول فيك زعما تزرط سيستم كاين فيشي لانك ويندوز كاينه تعرض تصدان سلام مش داين تعرض بيك رساله مخفيه حد تزار هذا يعني ما ينبغي ما تكزيستي خاطي فوالا وايضا انتيغريتي زعما كاين سلامة امي زعما ساعه ميساج يقولك ام كيسوريغ افيك الميساجيني وتسلام ميم شوز وتسلام ميم افيك الميساجيني كينساعدها بيرسونيل والميساجيني يقولش حديث ني موديفيس مع خاطي
لذا زعما على لا شيفرمون بليك شيفرمون انا على دوزيام اسيميتريك شيفرمون اسيميتريك بليك كيف الشيفريه هذه لي اون ميثود كان دو ديشيفرمون الميثود هي ساعات نتساعد خاطر شيفرمون اسيميتريك فاضلين دو كلي الكلي ديال الشيفرمون ساعه كي واحد الكلي ديشيفرمون ساعه نتساع سي كان متفقين ف und خاطر متفقين ان كيسعوا شيفرمون انت اللي سعودي شيفرمون افيكاش يعني كي ميساجينيس شيفرمون مع ديشيفريس ديشيفرمونيس هكذا السوريا بلي تبطاس ما ديشيفريت ما ديشيفريت ديشيفرمون كاين الى اسعان تاع سي سيرفيك شيفريات سوني كي سيميس شيفرمون تنتي بلي كيزما حانكي بيبين كي شيفريا ميساجيني الحقات لماس يشيفريت ومع عواتين ديشيفريت اوكي سي كدين موديفي الميساج خاطي سي سوري موديفي طونكي ديشيفريت مي خاطي الفو ديشيفرمون ميساجيني فدي الطريقه اللي كاس ديشيفرمون الى الغوريثم ديشيفرمون وين كان في ساعه و ساعات نتاع ولاش ديشيفرمون تانيين اثنين كلمات لو كان ترى ديشيفر ميساجيني كلمات ديشيفرمون اصلا يسعى للدوزيام اوتيليزاتور بيك الدوزيام اوتيليزاتور سياوت الميساج ديشيفري لازم يعطيك شيفريت الميساج اي وعلى الحال خاطر باش نشفريت الميساج فاش شيفرمون كاين شيفران كي تسمى ولكن كلمات فدي شيفرمون شيفران كي واحد ديشيفرمون يسعى ويطني كي باش نظم تاع الشيفريت تاع اسيميتريكومون باش هو عارف هو هذا الشيء هو عارف مليح باش نتعطى كاين ثاني مي ساغاست اون ميثود ونقرا فيك الميثود دي فيك نجح حتى 100% مي ساغاست اون ميثود نادان سادان لا كريبتوغرافي شبه شيفرمون على كريبتو زعما كريبتي على الميساجينو مش ديسكريبتور حاشا ما وت والجيزاتور ني غادي اوت بلي كي غورس بون نسعى نو ريبودياسيون وين زعما عدم الانكار بيك زعما بلي كي شعايد الميساجين بيك كي وتيدا ميساج بيك خاطر موتيزاتور نيتي وتيدا ميساج ام كي دي سوري بلي هذي سولفي كي زعما حنكيش يعني كي ميساجي حد سينو ما عادش ميساجي من هيك ديش يعني فوالا باش كي نعل تحقيق الوظيفة نعل سيناتور نيميريك نعل سيناتور نيميريك بيك في الميساج نا السينيا بيك اسمها ديال تاع الميساج نابورت كال حد بلي كل كنت ديس حد ني غوري ديني اثن شعتي دا ميساجين خاطر ميساجين شي ساعه وتزما غير سينا او خاطر زعما خاطر لا سيناتور نوزيس فوالا تي لا ديسپونيبيليتي ليفيتو في غالا وفي غالا ماشي ديسپونيبيليتي زعما التوفر زعما النظام ما حوايجات هذه فونكسيوني بيبي كي حوايج ويندوز شجع الميساجينوس ويندوز بيك نظامين فازيلي نا بيبي خدمة فيسبوك تشعل ميساج لا بلاتفورم فيسبوك يقص حوايج غاتيلي مي كيف يمكن تحقيق ذلك يعني ما خاطر نامبورت كال سيت زعما حال هذه غير نامبورت كال مومون نوحا كونترول داكسي زعما كونترول داكسي فوالا زعما بيبي تاع تخدم موك لي سيت ويب بيك لي سيت ويب بيبي هذيك سيت ويب باين لان ثلاثه لعبات الى بيبي المستخدم نورمال الى لادمينستراتور الى المودياتور بيك المستخدم نورمال زعما كاع الحوايج اللي يخدم لادمين ومودياتور لادمين زعما يخدم الحوايج اللي يخدم بيبي المودياتور باغ اكزومبل نعم مودياتور زعما يخدم الحوايج اللي يخدم لادمين انا كي زعما بيك كل يوم يخدم الحوايج اللي كان الفون هذا يخدم فهمتي شغل كونترول داكسي بكل يوم يساعد لي لي 200 ناس اللي خدماني هكا زعما نروح الخدمه اللي حطني طنين داير نعل باش نحقق نعل حاجه اسمها سيستم دو ديتيكسيون دو انتروزيون بلي نظام نظام فوالا زعما باش ندير اديفان شغل سي ان سيستم باش نديني بلي اقتحام اسكو الى حد بلي اقتحم الحاجه الى قال لي نتزيز فوالا نستخدم لغه سيستمين et pour la question 4 c'est qu'on a pour la question 5 la dernière question la partie يعني quelle est la différence entre un virus et un ver voilà شو سنعين كذا يعني ce virus il est actif lorsque ce dernier est exécuté par l'utilisateur. Les implémentés sont intervention de l'utilisateur. Le virus
الفيروس باش يتفاعل الفو تدخل من المستخدم. فالمستخدم اللي كيدير بيبيري غادي كيف اللاس الحاجات باش كاين الفيروس هنا يبداو الخدمه ينس. الفار خاطئ. الفار يولي يخدم اوتوماتيكمون. نتا مانيس يخدم هذاك الشيء مع نظام مانيس غادي يخدم الحوايج مانيس بدون تدخل المستخدم. ني سطاش فيشي اكزيكوتابل سي هي التصديق بلي فيشي نيز ما نزيكوتي هكا وحضاني ينتشر عن طريق لي سوبور فيزيك شغل فيروس ينتشر من جهاز لاخر سلي كابل باغ اكزومبل سلي يو اس بي الحوايجين. الفار خاطئ. الفار يخدم سا ريزو سي نيتورك ابي كيتبارطاجيو نيسيس سي نيتورك باغ اكزومبل الواي فاي نا لوكال اريا نيتورك كي تعتبر كي البورتابل حي بي سي زعما حال داني روح بي سي كبورتابل نيت سي لوكال نيتورك كاين. Alors, on peut supprimer via l'antivirus, l'informatage, vu que le virus va supprimer. زعما التيساج antivirus ولا على سكان الانتيفيروس اللي غادي supprimer. نعرف على فورماتاج البي سي. جلوورم غالبا ماكش من الورم مع الفار نحواج الفورماتاج باش كاين انفيكسي سيستم. Nas des comment on peut protéger Nas des protéger son antivirus vu qu'on installe un antivirus on va protéger des choses الحاجه نستخدمها كي الانتيفيروس يولي الانتيفيروس يولي دقيقه شاك جور مي شاك مومون ما كاين لا باز دوني ناس تخدم ميساجور كونطا لي فيروس يجي ثاني يتسيلين وما يمكن نخدم مع ميساجور رئيس داخل السيستم منا على بيتس النار دي فيروس مالغري نصعب لونتي فيروس هكا سيك الشيء نعشمي باش كاين تسولي تفيو كي تيلا اونتي فيروس كي دخل بي سي نم الفو تخدمات اونتي فيروس مي ماشي كان فاش اونتي فيروس يفو كل شاك مومون فو باس دوني لونتي فيروس ني فاش تعلق ميزاجور دونك الفار خاطي الفار نحوجا مبارفو وشو خاطر لونتي فيروس يخدم مع كونتر لي ريزو البارفو يخدم بارفو يعني تيليكوموندي تخدم كونتر كلش كونتر الاجهزه نيتون كونتر لي كابل كونتر لي ريزو سي كي باش كي نحوج على البي بورتاج كونتر لي فال نا الوور نحوج ان بارفو خاطر بارفو يعني نزيد ديكتين دي شيلانس داخل ديكتين شيلان لي ريزو فوالا تي كاستيون سانكارت سي كي نفوك بارتي 1 فكم دينا على فا اللهم اني اعوذ بك من الويندوز اللهم اني اعوذ بك من الويندوز يعني ويندوز يعني سوف يد خدزاش حيت سوف لو كان تلقى بلينكس يعني نيش كان لينكس كاين كاش خد ساعه فيروس ساعه فار ساعه ادوا اللي من الناس كومبليتين 99.99% كاع ويندوز لو كان سيستم يطنين يتيلي زي ساكن شتاينيا الله شكم دينا على فا سلام.